بسم الله الرحمن الرحيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون بچے خاموش ہیں هو الله الذي لا إله إلا هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم ما شاء الله هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم الله الله ما شاء الله ما شاء الله الله فتح عليك ما شاء الله هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم ما شاء الله ما شاء الله بعطف اللهم زد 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 جل جلاله عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم يا رحمن يا رحيم يا الله ما شاء الله هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله ما شاء الله ما شاء الله حياك الله اللهم زد فزد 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 فزد
هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم बहुत माशाअल्लाह هو الله الذي لا إله إلا هو الملك الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله ما شاء الله الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان سبحان الله عما يشركون والله الخالق الباري ما شاء الله سبحان الله ما يشركون الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله ما شاء الله سبحان الله عما يشركون والله الخالق الباري هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم
ما شاء الله ما شاء الله. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.